سولتك على واحد السؤال. اللي هو؟ هاد بيك انت لما غتجاوبني هو اللي يخلينا نهضروا عليه. وراه شوف، راه كاينين الشيوخ ديال البوليزاريو كيتصنتوا، واي كلمة خرجتها محسوبة لك. حق بقى. الامم المتحدة كتقول الصحراويين اللي تزادوا قبل من 75 اللي محصيين عند ايام اسبانيا محسوبين مغاربة او لا اسبانيين. بغاو يجيو اسبانيا مرحبا، بغاو يمشيو للمغرب مرحبا. اللي تزادوا قبل من موراء 75 محسوب تندوفي، ما هو جزائري ما هو مغربي. الدولة الجزائرية كتقول اللي بغى يكون مغربي مرحبا، اللي بغى يكون موريتاني مرحبا، ولكن لا يكون جزائري. دابا بقى الانتقاد ما بين امريكا والدول الكبيرة والدولة الجزائر. الدولة الكبار كيقولوا لنا انتم تندوفيين، والجزائر كتقول لنا لا بغيتوا تكونوا هكا ولا هكا وليس جزائريين. فهمتي السؤال ديالي؟ جاوبني عليه. وراه عمي تبون راه قال هاد الهضرة، والامم المتحدة حتى هي قالت هاد الهضرة والنبي. هو نفس السؤال هذايا يطرحه واحد اللي زايد يعني في الضفة الغربية، زايد بجنسية إسرائيلية، سما هذا محسوب إسرائيلي ولا محسوب فلسطيني. هذا قضية راهي باينة، يعني انت تجاوب روحك بروحك. يعني دوك اللي عنده جنسية، خاطر هما هذوك فلسطينيين تاع الضفة يمدوا لهم جنسية passeport، والاخر كاع اسرائيلي. يعني هذوك انت في النظر تاعك هذوك فلسطينيين ولا اسرائيليين؟ جاوبني على السؤال ديالك. انا عندي انا دابا يوفا جاوبتك. دابا علاش انايا بعثتي لي انت؟ ثاني والله. كيف نفس مشيتي لي القضية. فلسطين والله وغزة. انا معاه، انا نجاوبك على السؤال، ولكن انا اسبق جاوبني على السؤال والنبي. انا نجاوبك معليش. ابراهيم غالي هو الرئيس تاعك خويا، ويمد لك الجنسية واسمها الصحراء الغربية في ال passeport. ابراهيم غالي هي الجنسية تاعك واحد. انت. شوف شوف خويا، جاوبني على السؤال. ما رايك انت ما رايك على السؤال اللي عطيته؟ السؤال مشغول منه سؤال ماشي سؤال هذا. تندوفيه، كيفاش تندوفيه؟ قولي جزائريه، جنسية جزائريه، مرحبا بكم. احنا حتى وجو يعني تجوا عندنا مرحبا بكم. تبون قال نعطيكم فمو الجنسية. تبون عمي تبون قال فمو سعادة الرئيس، فخامة الرئيس عمي تبون قال لا بغيتو يا الصحراوي، لا بغيتو تولوا مغاربة مرحبا، لا بغيتو تولوا موريتانيين مرحبا، لا بغيتو تولوا جزائريين لا. لا لا، احنا الأمم نقبلوكم. المتحدة، اسمع، والأمم المتحدة كتقول اللي تزاد قبل من 75 مغربي أو لا بغى يمشي لإسبانيا مرحبا، أو لا اللي تزاد من مورا 75 محسوب تندوفيا. هذا هو الجواب. جاوبني على هذا السؤال. معليش، حنايا رواحوا الجنسية نعطولكم، بصح انتم فرستوا اموراتكم، فرستوهم اموراتكم. ما بغاش عمي تبون يعطينا جنسية. لا لا، نعطوكم جنسية جزائريه، تخليتوا على الصحراء دابا انت الغربية. دابا انت واخا دابا لا ما بغاش هو عمي تبون تبون ما يعطينا، بلاتي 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 بلاتي، لا، لا ما لا، بغاش لا. عمي تبون يعطينا جنسية، عندنا الحق نقولوا دولتنا. تكونوا جزائريين معليش. لا ما بغيتوش نتوما تعطيو مثلا لا ما بغيتوش تعطيونا نتوما الجنسية كما قال عمي تبون، يعني حنا نديروا دولتنا في تندوف. لا لا، نعطيكم جنسية، كيف ديروا دولة داخل واخا. دولة؟ انا نعطيك تمام، اماره، حنا لا. راه عندنا دولة في، انا نعطيك اماره، حنا دولة في تندوف ولسنا على شي حاجة ثانية. الدولة لازم لها مقومات، واش مقومات عندكم؟ راه عندنا مقومات. ما تقول لي عندي عندنا شوف مقومات. خويا والله الا عندنا مقومات ديال الدولة كاملة. عندنا شعب 95 85 الف صحراوي هنا على الاراضي التندوف. اسمعني، عندنا الجيش ديالنا كامل على الاراضي التندوف، عندنا السلاح ديالنا كامل على الاراضي التندوف، عندنا السفارات ديالنا ديال الدول اللي مستعرفه بنا على الاراضي ديال التندوف. واول دولة كتعترف بالصحراء الغربية للصحراويين هي الجزائر. وما هي الصحراء الغربية؟ هي بدايتها هي تندوف. تما تبدا. ما نقدرش نناقشك انت يا هذا. حالي واش الاتحاد الافريقي مكلخ حتى لهاد الدرجه؟ بلاتي، واش الاتحاد الافريقي مكلخ حتى لهاد الدرجة غيدخل جبهة الصحراوية الديمقراطية الاتحاد وما عندها سيادة على دوله؟ راه ندفوع ملف ديال تندوف يا.